والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها سبحان الله سبحان الله والأرض وما طحاها ونفس وما سواها ما شاء الله فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها ما شاء الله وقد خاب من دساها كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها سبحان الله إذ انبعث أشقاها فقال لهم كذبت ثمود بطغواها